فيا أيها المؤمنون الصادقون، من كان منكم في جيش آل سعود إياكم ثم إياكم أن يخدعكم ابن سعود وعلماؤه المدلسون عند ظهور الإمام المهدي عليه السلام، كما خدع أبوه سابقا من كان قبلكم. إياكم أن يقنعكم بأن الإمام المهدي عليه السلام أحد الخوارج الخارجين على ولاة الأمر، أو هو أحد التكفيريين، فيزج بكم على جهل منكم فيخسف الله بكم وأنتم عنه غافلون. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يعوذ عائذ بالبيت فيبعث إليه جيش أو بعث، فإذا كانوا ببيداء من الأرض خسف بهم. فقلت: يا رسول الله، فكيف بمن كان كارها؟ قال: يخسف به معهم، ولكنه يبعث يوم القيامة على نيته. وفي رواية: ببيداء المدينة. وفي رواية: فيهم أسواقهم ومن ليس منهم. أتفهمون ما معنى أسواقهم؟ أي أنه ربما يسوقكم بن سعود سوقا وحتف أنوفكم بالأوامر العسكرية، وتقعون في غضب الله ويخسف بكم. نعم، لا يقولن أحدكم: لقد ظهر محمد بن عبد الله القحطاني مع جهيمان بالمهدوية، وانتصر الجيش السعودي عليه بمساعدة القوات الفرنسية، وقاتله في الحرم وقتله ومن معه. نقول لكم: اعلموا أنه قد ورد في الروايات الحديثية أنه سيعوذ بمكة عائذ فيقتل، ثم يمكث الناس برهة من دهرهم، ثم يعوذ آخر فإن أدركته فلا تغزونه فإنه جيش الخسف. نعم، قتل العائذ الأول، وقد أظلنا زمان العائذ الآخر بعد برهة تقدر ب40 سنة، فإن أدركته فلا تكن مع جيش بن سعود، فربما هو الجيش الذي يخسف به. وفي رواية أخرى: يكون رجل من قحطان على سيرة المهدي حياته 20 سنة يموت قتلا بالسلاح، ثم يخرج رجل من بيت محمد حسن السيرة على يديه تفتح القسطنطينية، ويخرج عليه الدجال وينزل عليه عيسى بن مريم عليه السلام. في حادثة جهيمان قتل محمد القحطاني وعمره في العشرينات، والآن قد أظلنا زمان المهدي حسن السيرة محمد بن عبد الله الهاشمي القرشي الحسن الحسيني الفاطمي، الذي يخسف الله بمن يغزوه ويملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملأها بنو سعود جورا وظلما.